كفو صراحة، كفو عليك. أفراز كانت لها ثقل، صح لها ثقل. نشوف بعد من اللي حالته طيبة، من اللي نفسيته ولا حد جاء هنا إلا عارف إنه الخير تحت مزدوج اركتيك ساوند سكاي 7 والخطيب وسوفت شور وقافرش. تمر الخيل من امام المنصه الرئيسيه. راس مال يقود السباق في هذه الاثناء في متابعه من كاري بلانكو الاعلى تصوير. اسأل هدى، اسأل هدى، اسأل هدى. تعرفون إيش كثر مهم نقدر قيمة السؤال؟ وإيش كثر يفتح لنا أبواب وأفق ما نعرفها إلا بجواب؟ وإيش كثر حرام لما نظن ونعتقد أن السؤال هجوم. أنا بسألك الحين، ولازم بعده رد اعتبار. افهم يا فهيم، افهم يا فهيم. هل كل يمكن صار؟ يلا توفيق. هل كل صعب ظل صعب؟ لا زي الهاجس اللي عندك عندي لا. هل كل مستحيل نسيناه؟ والله صراحة أنا شفت. شنو يعني الخذلان؟ ويحاول توسيع الفارق شنو تعني خيبة الأمل؟ وشنو يعني السؤال؟ العقل أو القلب بنكون سطحيين إذا اخترنا منهم واحد بس. صح؟ بس هدى وبدون بس العاطفة بتاخذنا مرات، ومرات الغضب
كلام هذا كم يوصل سعره؟ مرات الحب، اكيد الغيرة، على كيفي أنا. المنطق، كبيرة وفيه ومرات الصح ومرات الغلط، شيء طبيعي لا تصدقين. وبعد ولا نقول لا. صح، ما أقول شيء، كل شيء يتحمل عليه. أنت تحملون المسؤولية ولا نحتاج نختار بين العقل والقلب. كل كلام ينقال لا راجع. هذا تنبيه. كل اللي نحتاجه نكون متزنين وبس. اليوم ملاحم. لا اليوم اقول لك احلى بنستمتع ختام. بالسباق إن احلى شاء الله. ختام. اليوم شنو؟ يا تكون موجود يا كل شيء بنيته يمكن نقول إنه انتهى وراح. تحدي علينا اليوم هذا. لا، اليوم مو مثل أي يوم بنشوفه وخلاص. كاس الطايف 3 سنوات افراس. اول ما تشوف الشوط وين راح تروح ترشيحاتك؟ في لف اس اي مرشحه اولى، سلتر مرشحه ثانيه، ايفنت مرشحه ثالثه. ما تدري وش اللي يكسب منه، وش اللي تقدمه الظروف في الشوط. هذا شوط كاس وكلنا مشارك وهاقي يعني هاقي باللي عنده. حلو، شوط كاس وجاهز. 3 سنوات. لف اس اي قدمت مركاض يليق فيها يوم كانت مع الكاس، وافراس اكبر منها. نعم. افراس كانت لا ثقل. صح. ويومها الأحمر ما فكر مرتين وعلى طول خذوها من ماجد. بس الغريب إن نشوفها مشاركة الحين. يعني الفرس المركاض الجاي تركض بالشعر في الرياض ان شاء الله. في الرياض ان شاء الله. والله ما ادري عن الاسطبل، لكن الاسطبل الاحمر ادارته ما شاء الله تبارك الله، يعني ما انجبروا على اللف اس اي اليوم يشاركون بها، يغيرون رايهم. اكيد انهم ما سجلوها في الشوط هذا وغيروا وجهه نظرهم من كانوا بيركضونها في الرياض الى هنا، الا ان الفرس جاهزه وعلى تم استعداد. يعرفون يروحون، لا تخاف. ممكن عشان اكبر حظوظ هي ركضوها. ابو فيصل يخطط لشيء بعيد، لكن طعمك لا صارت الفرس جاهزه ومدرب الفرس اعطاه تقرير عنها، اكيد ما راح يمانع. يعني الحمل الحين على عبد الله بن مشرف كبير. لف اس اي لازم تظهر بأزي من اللي ظهرت فيه. اكيد يعني هذا كسبت لف اس اي عنده اهم من الخيل الباقيه اللي مسجله، لان اذا ما تعطي، اذا جت عند عبد الله بن مشرف وعطت تعطي باذن الله انها تعطي الافضل. ممكن، ليش لا؟ ممكن تجي افضل بعد. صحيح. ولا تنسى بعد اللف اس اي فرس بعد ممتازه، وكسبانه كاس من قدام اطيب الافراس. كان في سنسيت فلاش وافلينا من اطيب الافراس. بس نشوف الاحمر حطوا عليها نفس الخيال عبد الله الفيروز، لانه ما يبون يغيرون عليها شيء وعلى وضعها الاول وبتكسب باذن الله. ومو بكذي ترى، حتى عبد الله الفيروز فضلها على ايفنت، واكيد الكل بيقول عرف يختار صح. متابعينا الكرام، رفعت الراية، فتحت البوابات واندفعت على بركة الله تعالى الأفراس عمر ال3 سنوات على مسافة 1600 متر في أول الفوز في هذا الكرنفال، كأس الطائف عروس المصايف. الأحمر واضح يهمه فوز لف اس اي اليوم، بس تتوقعون في أحد يمكن يجاريها أصلاً؟ أتوقع أنه يعني لف اس اي بتكون المرشحات، وعندك سلتر ان شاء الله. سلتر زينه ان شاء الله باذن الله. تميل مع بالعاطفه بنت الفتال. اكيد I think she's in good shape. لان هذا الشعار يدعى له، يعني الامير عبد العزيز فهد محبينه كثير ويدعون له كثير. الله يبارك فيها. هي نعم لها باذن الله حظ، عسى الله يوفقها يا رب. وفعلا المنافسه الكبيره مع لف اس اي. مركاضها الاخير قدمت اداء رائع. الله كريم الحقيقه. طبعا ما يعني ما سوت اللي سوتها لف اس اي راحت المستوى اعلى. ايضا التقدم في هذه اللحظه، وكذلك من الداخل الان المحاولات لدره المغتره للحفاظ على الصدام. يعني بعد نرجع ونقول من بيقدر على لف اس اي؟
في فرس لها شانس كبير صراحة، لو صار الشوط شوي سريع. اي فرس؟ ديمقراطية. والله بس عسى الله ييسر الامر. لا اليوم زامر ابو فهد ان شاء الله واجب. يلا ييسر الامر ان شاء الله. واليوم عليها اليكسس مورينيو يبدع عليها. اعطاها تربيه كويسه. اكيد خلاص ما عاد لها عذر بعد المركض. ما لها عذر اليوم ديمقراطيه باذن الله. بس عذرها ان الشوط قوي يا اخي. شوف كل الشوط واصلا ديمقراطية خلاص ما أعتقد أن مكانها في هالأشواط. الآن نشاهدها بقية الأفراس في هذا الشوط للحصول على هذه الكأس، كأس الطائف عروس المصايب. مشاهدينا متابعينا الكرام، الفرس كويسة يعني ثاني آخر مركضين لها كلها ثاني فرس زين يعني من الخيل المرشحة بالشوط. شنت سبوق بسم الله عليها ما شاء الله تبارك الله، لكن هذول مبينات يعني تتكلم عن لوف كياسي كسبانة كاس، تتكلم عن سلثر ضارب حصان الأمير فيصل ريته 107 يعني في فرق مستويات يعني. يمكن تجي ثالثهم رابع، لكن الشوط حق لوف اس اي اغلب شيء. قلنا صدق لوف اس اي من بيقدر عليها، بس معقولة عبد الله الفيروز هالكثر واثق؟ مشاهدينا متابعينا الكرام، الآن أشاهد الدخول القوي. الشوط كله قوي صح. لو تقول لي مثلا فلان يفوز هل مفاجأة أقول لك لا، لأن الخيل كلها الآن الزبدة على قولتك. أفضل 3 سنين مجتمع مع بعض. في المركز الثاني وكذلك المحاولة لإيفنت في المركز الثالث، ولا زالت درة إيفنت فرس بطلة وفرس كفر. ما حد بيختلف على إيفنت الحين، بس لوف اس اي وين؟ من الوسط الآن نشاهده لإسلتر ومحاولة التقدم، وكذلك إيفنت تحاول التقدم في هذه اللحظات. إيفنت مشاهدينا متابعينا الكرام، الدخول القويات الآن كذلك لبطولات في هذه اللحظات، ولا زالت الصدارة لإيفنت لعبد الله الخشان. دخول قوي للبقية ولكن فاتت الفرصة. شكرا. الفرص مستواها ثابت الحمد لله اليوم. الحمد لله. افضل هديه اللهم لك افضل هديه. هذا هديه للاستاذ عبد الله الخشان اللي يدعمني صراحه، خلاني احقق الانجاز هذا بفضل الله ثم فضله. هذه فرس كرك الله يستر عليه. كان متوقع انه مع الاسماء الموجوده لوف اس اي، بس ان فرس فيصل وش اسمه فرس عبد العزيز بن فهد، الامير فيصل والامير عبد العزيز بن فهد، هذه ثالث شانس مرشحه ثالث شانس من يومين. كانت الترشيحات قبل الشوط لوف اس اي سلثر ايفنت، صار العكس. متفائل قبل الشوط؟ اي نعم. اي نعم. بس متفائل ثاني ثالث ولا المكسب؟ لا المكسب الحمد لله. عبد الله الفيروز فلا راح مع لوف اس اي. من الاساس كنت راكب ايفنت. زين قول لي صار. المدرب عبد الله مشرف كلم المدرب مدربنا وقال نبي عبد الله فيروز، وكلم المدرب وقال لي الامير فيصل يبونك تركب عندنا. قلت شرف لي، استاذنت من ابو محمد وشرف لي اني اركب عند الامير فيصل، وركبت وما قسمه جت ثالث، وعبد الله الراشد يعتبر انا الكسبان. عبد الله الراشد هو اللي بدع ما شاء الله تبارك. الفرس بال 400 شوي تتاقف ما شاء الله، شاله اول مره يركبها وسمع الكلام والحمد لله، والشوط يمكن انه مشى نوعا ما شوي غير. شكرا. انت البطل اليوم. شكرا. قدمت مجهود ختام الطائف. عبد الله الراشد اخوي. عبد الله مشرف ما لقى الا عبد الله الفيروز يركب على لوف اس اي. يوم ايفنت بتركب ولازم تكسب؟ لا عبد الله مشرف ما يوقف على خيال. زين والامير فيصل ما يوقف على خيال. هذه فرس لاني انا كسبان عليا اكياس فقط لا غير، حبوا يرجعونها علي مره ثانيه فقط. زين حتى ايفنت انت فرس معاها، مو بس كسبان معاها، فرس معاها كل لا كل الناس بعض. كان مقام البدر وعجابي، كان اركب هذا لان مقام البدر احسن من عجابي، عجابي احسن من هذا عادي. هذا جاء ثالث، هذا ما دخل ميزان. ايه بلا هاي اللي صار، انت ركبت مقام البدر لانه كان افضل وكان المفروض يفوز. فلا تجي تقنعني الحين في دي الشوط ان انت ركبت لوف اس اي لانه بس كذي، لا لان كنت انت تشوف ان فرصتها في الفوز اكثر. كلهن نفس بعض، كل هذه نفس بعض وهذه نفس بعض، هذه كسبانه كاس وهذه جايبه وقت كويس. شيء طبيعي لا تصدقين. يعني بتصدقون؟ معقوله في نفس المستوى؟ معقوله؟ لا تبني على سبق واحد ولا سبقين ولا ثلاثه. فاحيانا طريقه مدرب تختلف عن طريقه مدرب، غذاء يختلف عن غذاء، ترتيب للسباق يختلف عن ترتيب للسباق. فاذا ما سوت شيء اليوم الفرس مع ابو فيصل اكيد انها في قادم الايام بتسوي. وصدقني اللي عند ابو فيصل الحصان اللي فيه مركض بيركض. على الورق اسمين نيو تريجر وبلاح. انا افضل وبلاح. اكيد وبلاح كسبان جروبات، كسبان كاس وزاره الحرس الوطني. نيو تريجر
ركب صح المركاب اللي ضعف تجهيز، هذه ياخذ افضليه منك انه راكب تجهيز، بس جاء ثاني شاط ب0-1. فيصل امبلمرود يخطف السباق، يندفع بكل قوة في ثاني ظهور. ابن العالم إيكواليتي رود يوسع الفارق، يبتعد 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 امبلمرود في ثاني ظهور. وهنا في الأمتار الأخيرة يعلن فوزه بكأس الطائف. ألف مبروك لصاحب السمو الملكي الأمير سعود بن سلمان بن عبد العزيز امبلمرود بطلا لكأس الطائف. شنو ذي؟ تشوفون الفرق ولا لا؟ 14 طول، وترى ما كان بروحه، وانتوا تشوفوا من اللي مشاركين معاه. يعني إذا كنا بنرشح فعلا بنقول يا نيوتريجر أو أبو لاح. اثنينهم ممتازين. حلو. كله بس نيوتريجر تعطيها الافضليه لانه ركض الموسم هذا، بس ابو لاح ما ركض، عرفت الفكره؟ لكن ما تم تسجيلها. بس ابو لاح ما سجل شوط كاس الا انه جاهز. نعم، هذه سياسه المدربين الكبار. عندك اسماء قويه، الاحمر داخل بنيوتريجر. كلام صحيح. وابو لاح اشوفه مسجل باسم شالح. شالح ما يجي، بس ما مهم شالح اليوم، اسم بس. حصان عند المهيري باسم شالح، بس اللي الدربه عندي في الاسطبل باسم شالح، وانا وشالح واحد. انت شالح واحد، بس انت اللي ماسك الحصان. حسن بطل، لو كسب اليوم هي بغريبه ان شاء الله. الحصان ممتاز، حصان اموره رجانه، حصان بطل، والباقي على الله والخير اللي معه، ما فيها قصور سواء اكيد ما فيها اخر قصور. رقم او اول رقم، اكيد ما فيها قصور. بس ابو لاح اذا ما دخل ميزان اليوم هو اللي فيه قصور. لا ان شاء الله، ان شاء الله بيونس راعي وبيونس اهله. ما أظن كانت الثقة في محلها مع أبو لاح. يعني معقولة من آخر 800 متر الحصان يوقف؟ ومو بس كذي، تعدى بس راس واحد. اللي أبي أعرفه عن أبو لاح إنه قبل الشوط هل كانت ترشيحات الناس له في مكانها ولا لا؟ من مرشح أبو لاح؟ حسام بطل ما يختلف عليه اثنين، يعني ما يحتاج تسأل أحد ترشح أبو لاح أو ما ترشح أبو لاح، عيب. حسام بطل، لكن حسام من كاس المؤسس. شنو فيه؟ ما ركب، حصان نقص عليه فقط لا غير، وبيجي بالرياض ان شاء الله بيجي افضل. الحصان جاهد حلو، ولا شفنا عليه نقص. تسمع حلو، خياله يقول يبا ما قام، يعني على كلام الناس وعلى كلام انه يعني انه ما قام قدام عروس الخيل. الحصان هذا ما عدم الخيل، ما يعطاهن، ما يجيهن، لازم برقع يكون قدام. قبل كذا بغانا نحط برقع، وترى تشاورنا عليه انا وابو وليد، بغانا نحط برقع وقلنا لا يطير البرقع وكذا، وقلنا نبي يركض علشان نشوف وضع حصاننا وامر الله نتعه. الحمد لله. بس ليش مشيت رابع خامس؟ المفروض كان يقوم عروس الخير. والله احنا اول شباب تعرف، حلو، والحصان نبيه يهدى، نبيه يعرف ثاني ثالث رابع، بكره في مسافات بعيده، يعني لازم الحصان يمشي ثاني ثالث. هذا اللي خططنا عليه. يعني تبي بعدين لا جاء كاس الملك الحصان يريح ويجي دخول. ايوه هذا اللي احنا في خاطر، لكن بعد كذا لا، يعني عرفنا ان الحصان يبي له شعبة ان شاء الله قدام، وممكن نحط له برقع ويدينا لبون. يعني برقع وقدام خلاص ما عاد في وراه. ما أظن بس المشكلة كانت من البرقع، بس بعد على الأقل عنده عذر عكس نيوتريجر اللي للحين ما لقينا له عذر، خصوصاً إذا بنقارنه مع أبو لاح. محمد الأزهري في متابعة من الأعلى تصنيف نيوتريجر. بيتفوق على ريت نيوتريجر، بيتفوق على جهوز نيوتريجر، مع أن نيوتريجر يكون قدام. إذا يحب يكون قدام، عيل ليش مستثناء هي اللي حاولت تكون قدامه؟ هذا اللي ضره. ليش ضره؟ لأن حطوه بين البس ميكر، راسين صار عبد الله الراشد على سهم البيرين، والخيال حق الأمير فيصل والله ما أدري من هو مع البس ميكر، وهذا حصان صار بالنص، خلاص ذبحوه. يعني لو أنت خيال أنك تطلع قدامهم ولا تمسك، إذا حصانك سريع. في والله شوف، إذا حصانك سريع ما تقدر. ليش تحط بس ميكر؟ اذا حصاني سريع انا ليش احط معه بس ميكر؟ صح ولا لا؟ خلوه يقوم. صح. بس شوف طبعا اداره الامير فيصل هم بخص يعني. ما ظن الاحمر لعبوها صح، لانه كان متوقع اصلا سهم البيرق بيقوم قدام عشان بالمرود يجي دخول، وبالضبط هذا اللي صار. امبلمرود الى ثاني المراكز، شعار الامير سعود بن سلمان يصيد. تكتيك ابو هشام، ما تحس انه حرام تضحي بحصان بطل عشان يخدم حصان ثاني؟ او اذا عندك ورقه تكسب كاس عادي.
ما حضر. يعني ندري احنا كلنا نسهم البيرق ما ما يدعس الشوط يروح على كيف الآخرين. الشوط يمشي على مين؟ على كيفي أنا. الكلمة تحتاج نوقف عندها صح؟ لأن المفروض منطقياً يمشي بكيف الأحمر لأن هم مشاركين بعدد أكبر بس الصراحة كفو على أحمد. He say today the horse very good so yes be confident in him and inshallah we will do it. المراد راح الحال الله يستر عليه. سيدي الحمد لله بس يعني بس يركض أمام مرود مع خير سن قبل ويجي ثاني صورة. معناته يستاهل انه يقدم الاداء اليوم. الحصان عم يتحسن ان شاء الله ان شاء الله يا رب. يتحسن الوش لاحسن. وين يا صار؟ الله اعلم. الخطه الجايه للمرود وين؟ الحمد لله طبعا يعني انا ما بدي اقول كل العالم بتقول وين بده يروح. لا انا ما اقول لك العالم اللي بتقول لك وين بده يروح عمرو المرود. وين بيروح؟ كاس الملك؟ الله اعلم. كاس الوفاء؟ ما اظن. He's a top horse. I hope inshallah he can be good to tell the big cups. عمرو المرود افضل حصان 3 سنين. سجلي عليه عشان ممكن تلقين عليه زله. يبتعد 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 أمبلمرود في ثاني ظهور وهنا في الأمتار الأخيرة يعلن فوزه بكأس. اليوم هل قيمة الجائزة مليون ريال والتصنيف ليستد يعكس الخيل اللي مسجل فيها الشوط؟ بكل صراحة أنا بالنسبة لي أشوف أنها هي أفضل الخيل الموجودة في السعودية وبحكم أن السعودية متصدرة العالم ما شاء الله في السباقات فإنها تعتبر أفضل خيل موجودة في العالم 3 سنوات وهو أول كاس يوضع لعمره 3 سنوات كبير في العالم. هذه نقطة يعني أحس العربيات الوقت الجاي إذا زادت لهم الكؤوس بنشوف اسماء قويه لكن بما انه اول كاس هنا في الطايف نعطيهم بتشوف بحكم انه اول سنه والملاك ما رتبوا لها الشوط فيتميز راسين 3 بالكثير. فيه حصان حمد نبيل هو نبيل الخلديه وتلال الخلديه كلها خي زينه. اذا دخل تلال الخلديه بيكون خطر على نبيل اكيد وليش اذا دخل بالعكس ان شاء الله يدخل ما على قولتهم الاسبوع المركب اللي طاف ما دخل الاخرين. اي بس ما نلعب على ثغرات الاخرين ما نلعب ان شاء الله يعني من فنيا يمكن يدخل يمكن ما يدخل يعني ان شاء الله انه يعني ما يروح بعيد عن تلال او نبيل. حطيت خطتين الويس اذا دخل تلال ولا ما دخل. ابو محمد اقول الحمد لله والشكر له يدخل ولا ما يدخل. تعتقد انهم تغلبوا على هالمشكله؟ ايه صحيح لهم اسبوعين هم الظاهر كل يوم يدخلون الاستاد. خاف الحين يرقد في الاستاد فتحت اذا البوابات لتبدا منافسه ليست ككل المنافسات على كاس جلاله الملك فيصل بن عبد العزيز رحمه الله للخيل العربيه الاصيله في اول سباق يصنف في نسخته الاولى في العالم. الحمد لله الكل انطلق في الشوط بما فيهم تلال الخالديه بس تتوقعون الحين لو قلنا اسم واحد تروح مع مين؟ نبيل؟ نبيل والأغلب يمكن بعد يقول نفس الكلام خصوصاً بعد فوزه في السباق التحضيري مع سلمان بس اللي نبي نعرفه الحين من بيخدم من في اسطبل الخالدية دام 3 أسماء قدام. سيخلد بسجلات من ذهب الانطلاقة والانتفاع تبدأ مع دنانير الخالدية في المركز الأول. نواس أتوقع تخدمهم كلهم ودنانير بعد كذا دنانير هي اللي تخدم تلال والله أعلم لكن شوط كله سريع يمكن كلهم يطلعون قدام. يعني اسطبلات الخلدية مركزين على تلال الخلدية. إيه يعني بقيادة الكبير عادل الفريدي أتوقع يعني هو الفيفورت لهم. بس إذا في مفاجأة إذا بتكون من؟ كان مفاجأة فبتكون من خالد السامري واليوم مع النايف العنزي
هل كان يحتاج نايف العنزي اليوم؟ ونايف ما شاء الله جيد، وان شاء الله ان نقول عندنا ان شاء الله كلمه في الشوط ان شاء الله. والله ما أعتقد موقعه بيخلينا نقول عنه هو مفاجأة. وأيضا من المسار الخارجي المرشح نبيل الخالدي الثاني في هذه المنافسة الكبيرة. من ال400 بيكون بين تلال ونبيل، يعني إذا خلاهم منذر يعني، وإذا ما خلاه منذر أتوقع منذر يمكن هو اللي بيكون بالصورة أكثر. خالد الزاملية نقول إن شاء الله أن يا يفاجئهم يا ثاني. يندفع بكل قوة للمركز الأول، يندفع في انطلاقة تاريخية وعلى أعتاب تاريخ جديد لفروسية المملكة العربية السعودية وللخيل العربية الأصيلة. إذا تلال الخالدية وملة الخالدية وبقوة للمركز الأول في اللحظات الأخيرة في ظل هذا الدخول القادم من المسار الخارجي، إلى أن تلال الخالدية وعلى خط النهاية كأس الملك فيصل بن عبد العزيز في نسخته الأولى، النسخة التاريخية لاسطبلات الخالدية، هذه الاسطبلات الكبيرة التي كانت وصالت. الخالدية دايم سباقة بالأولويات، كأس الملك فيصل النسخة الأولى ليستد، تلال الخالدية حقق هذا الانتصار. اللهم لك الحمد. نبارك لاسمه سيدي الأمير خالد بن سلطان عراب هذا الإنجاز بدعمه وتوجيهاته. الحمد لله، إن شاء الله الخالدية دائما تكون في القمة. من أول يوم طال عمرك أعلنوا فيه سباق، وحنا طال عمرك شغالين في الخيل هذه كلها اللي هي أعمار 3 سنين. متى ضمنت الفوز؟ والله اللهم لك الحمد، ما شاء الله لا إله إلا حصان من ال800 حصان مليان معي، بس إني خفت من نبيل لأن نبيل دخول، بس إنه الحمد لله ما جاني من عندي لست، ما شفت ايش قرب لمي. مو هذه اللي لازم نعرفه، شنو صار مع نبيل بالضبط؟ أنا زعلان بس أعطيك شو اسوي؟ اعطيكم قلاص ماي تشربون الخيل من وراي؟ والله افضل، والله افضل. ترى هو وصل ثالث بس وين؟ بعيد عنهم. اللي فاز بطل واللي جا وراه بطل، وحنا اللي فاز بطل بس. نعم. بعد حصانك كان بطل الصراحه. احنا ضاربينه. اي بالضبط. فايز عليه. فايزين عليه الحمد. لكن قسمه نصيب. ومن حصل شيء يستاهله. نعم. يستاهلون اكيد. نعم. بس انت ليش اخترت هاي الفارس؟ ها؟ ليش اخترت هالفارس؟ بعد العتب عليك. صح. ما اقول شيء. كل شيء يتحمل عليه. انت تحملون المسؤوليه والعيال يحملون المسؤوليه والطقم كله يحملون المسؤوليه. I wish I could replay the race because he didn't try yesterday hard, to be honest. He finished third because he's a good horse, he's a brave horse, but not because he wasn't in the mood to run. You wasn't in the mood maybe. ما ادري. ما كان في المزاج. ما ادري، لا ما كسب شيء. ولا قال لك شيء؟ I could win at least one of the 4 races. At least with Nabil. At least with Nabil. Believe me. At least with Nabil Luis. تأخر عنهم وصاروا هم قدامه. خصامه صاروا قدامه. يا ما راح يمين راحوا مع يسار، يا ما راحوا يمين راحوا يسار. He didn't run what I expect. So you weren't late on Nabil? As he see, yes, I was late. Okay. But as I see, no, because he was the first one to jump. When he jumped, in the gate opened, he was in the lead. I asked him 100 yards to put him in the right position, but he didn't respond. صدق عرفت من عين من؟ منها عينه. أمس؟ منها عينه. عين اللي يبون يشترونه. هي. من عينهم. هي. صح؟ صدقتي. الحين وصلت كم؟ مليون وكم؟ مليون بس. بس مليون؟ كم تبي مليونين؟ من؟ على نبيل؟ نبيل؟ ايه والله 3 اقول لهم، 3 ولا ما نبيع. وتعرفون لو نايف بس شوي موقعه أفضل مع خالد الزاملية في السباق، ما أبالغ لو قلت يمكن كان يقدر يفوز. شوفوا بس شلون طار. أكيد قد حصل التأخير، لكن أكيد إنه أعرف في ظروف الشوط. أقول أعرف في ظروف الشوط، والله يطرح البركة يا رب. الحمد لله. بس ثاني. أيوة معه. تلال. والله مثل ما قلت لك أنا ما همني، حتى لو دخل ما دخل ما همني، لكن لو بس خذ شعبة أحسن، لكن ما عليه. لا مو بما عليه، لأن هالنوعية من الأشواط ما فيها تعويض، والأخطاء المفروض أصلاً ما تصير. واللي بيقوله نشوف الخيل العربية جالسة تكبر في المملكة العربية السعودية، تكبر سباقاتها. سمو الأمير
هل في خطة إنتاجية لدعم الملاك والمدربين؟ ما في. الخالدية داعمة للملاك والمنتجين من 20 سنة. يعني الأمير خالد بن سلطان أرسل فحول في جميع مناطق المملكة، أهدى فوق، يعني لأول مرة أقولها، يمكن أهدى فوق 400 راس أو 500 راس. هنا بدأ الخيال بالدفع، الجميع يدفع في نسخة كاس عكاظ الأولى. راس مال لازم في أكثر من 10 رؤوس كلهم مرشحات وزينات. يعني أنت كيف تتخيل السبب اللي يصير؟ حرب. مو أي كاس ما يتحمل خطأ، ما يتحمل كثرة ترشيحات. ويب 99 راس مال، لا انا بختصر، كار بلانكو وخمباري الوحش. اختصرها علي، اختصرها للاحمر. واذا ما كسب الاحمر اليوم، اذا ما كسب الاحمر على المستوى على الخمس رؤوس اللي هنا، الخمس رؤوس هذه زين كبيره، احس كبيره بحق الاحمر، كبيره وفيه مشكله. الاحمر ما كسب اليوم، استرولوجي نجام، قادم نجام في الظهور الرابع له في المصيف. هل سيضيف الفوز الخامس نجام ابن نورثرن فليت لسمو الأمير سعود بن سلمان في هذه اللحظات بطلا لكاس عكاظ؟ أوف يا أسطبل الأمير سعود بن سلمان، أوف يا أحمد عبد الواحد. ما سويت شيء، اللي سوى ربنا، ما سويت شيء، تغير معك، بس هو له زمان مرتاح. هذه بس، هو كل ما يرتاح بيركض أحسن. أوف يا نجام، عادي أقول لكم إيش صار ولا إيش كان لازم يصير ولا ما أعرف. هدي علينا اليوم هذا. ودي بس ما ظن أقدر. هذه شوط من الأشواط اللي عقب ما تشوفهم تحس إن قراءتهم صعبة، ما تعرف إيش صار فيهم. ليش نجام؟ وهشام اليوم لو بس الناس كثير بيرشحون نجام ما راح يرشحونه. لا أنا ما رشحته؟ لا برشح كاربلانكو. إيش صار مع كاربلانكو؟ كاربلانكو مو هو المفروض يكون مكان راس مال ولا شنو بالضبط؟ أبتدي من وين؟ اللاين الكل بيستغرب ليش اليوم مشارك. الشوط كاس عكاظ شوط رئيسي وشوط ختام موسم الطائف، وشفنا انه الحصان ما انضغط من اخر سبق وعنده فرصه يرتاح بعد السبق، فقلنا ياخذ فرصته في الشوط هذا. لا انضغط، والدليل اللي شفناه. بس خلاص قلنا تعرف لما شفناه بهاي المستوى مو حلو تردد تشوفه بهاي المستوى. سبق الماضي اخذ منه شويه. خليه يركض احسن، ممكن يجي رابع خامس حتى لو انه مدبل ثالث اسبوع عادي ما في. بس تدرون احسن سعود بن سلمان ما شروا جين لاين. هي الخيل اللي عندنا خيل قليله، ما عندنا خيل يعني 20 راس 25 راس بالكثير يعني. نوعيه؟ لا والله ما هي نوعيه. ما هي نوعيه؟ لا يعني في خيل مبتدئ عندنا ما كسبت، بس عندنا يعني الحمد لله في خيل، بس انه اللي زي الصولات الكبيره نادر. عندك 80 100 راس؟ لا ما عندي. انزين يعني نرجع نبتدي من الاسطبلات الكبيره الحين. شوف رقم واحد الوحش حلو لا يختلف عليه، زين. رقم واحد اي واحد يقرا البرنامج برشح كاربلانكو. حرام يعني عيب، هو كويس. بطل كاس الملك ليش ما يكسب كاس عكاظ؟ الوحش ركض الجوز. ولا واحد من الخمسه كان انجهز. 5 مرهقه هي الخيل مرهقه شوي. 4 شهور سباقات طيب محمد، انت لو عندك حصان زين لما نقول متابع على عزه، تبي تركز بالاشواط ذي ولا تركز اخر شوط كاس عكاظ 500,000 الجائزه؟ انت مع الاحمر صاير كله اللي تنقذ الموقف وتي ثاني. الحمد لله الحمد لله. لكن ما كتبت الكاربلانكو، السباقات ان شاء الله معوضه والاطيب من هذا سبق تحضيري للحصان ان شاء الله، وباذن الله نقول ان شاء الله في 2000 يصير افضل مستوى. افهم السبب. انت كنت مع كاربلانكو في سباقات تحضيري. هذا ممكن صح. شلون كان؟
كويس الله يبارك فيه. يعني انت يوم ركبته في ذاك اليوم الو كنت تقول هذه الحصان لو جاء سباق ثاني يفوز ولا قلت لا بعد يحتاج له وقت؟ من الطبيعي هو حصان الله يبارك لهم فيه ما شاء الله الاسطبل فوق الزين ما شاء الله، بس ممكن اختلف رتم السباق امس، ممكن الكثير الظروف لها الخير يعني. الحين انت ما جاوبت على سؤالي ترى اللي هو انا قاعد اقول لك انت يوم ركبت معاه قلت هذه الحصان لو جاء سباق ثاني يفوز ولا قلت لا مو بالسباق الجاي بعد يحتاج له وقت شوي؟ شنو قلت وانت راكبه؟ بالسباق الاول شنو قلت وانت راكبه في سباق التحضيري؟ في التحضير كنت اعتقد المكسب، لكن كسبت فرس فالينا اعتقد هي الشوط هذا، وفارق بعيد يعني مو بطول او طولين. فنزلت من الحصان ايش قلت؟ الحصان ما شاء الله تبارك الله اسد الله يبارك فيه. قلت بي سباق ثاني بيفوز. بس تدرون من يوم سبقته افالينا ب11 طول كان لازم ننساه. يعني بغض النظر هدى قلت لك يعني لها ظروفها الخيل، ما ادري امس ايش ظروف لكنه نجام ما يدعس ال2000 وشفناه فايز. Before he ran in Riyadh on 2000 he finished 4 I think. And after that he don't run anymore. So it's not his first time? No. Okay, that's good. But the difference you know was the horses. He ran with important horses. Yeah, exactly. So I just say thanks God, you know. He was in good performance and he just did it. أبو هشام مدرب وتكتيكه غير، هذا بغض النظر يعني الحق ينقال. أبو هشام مو مدرب عادي يعني، والكس خيال ممتاز يعتبر يعني. غير شلون نجام شلون راس مال. Before the race he told Nai go in front. And Saud the trainer he told me Camilo can behind. شوف يا الوقت اللي نقول فيه راس مال افضل من كاربلانكو او يا الوقت اللي نقول فيه نايف افضل من لا ان شاء الله نايف افضل من كاميليو باذن الله. بس تعرفون ايش كثر انقهرت انه بعدها كاميلو قال They send another horse in front but he went very easy. The pace went very easy. This is not good for my horse, you know. راس مال؟ Yeah. He went very easy and my horse is I pull into my horse behind him because I don't want to fire him. Yeah. So Naif ruined the race for you. Yeah. وإذا فعلا نايف خطأ في سرعة الشوط ما عرف نقول نايف أفضل ولا نايف نسف هالشوط على كاميلو وعلى كاربلانكو وعلى كل الأحمر، ولا نايف ما له دخل وسعود خطته حق هالاثنين كانت بكبرها غلط. وعرفت تبغون تسمعون منه ومن عبد الله مشرف ومن نواف ومن محمد سعيد ومهند، بس أنا مع الأحمر كلمكم أنا برد، الأحمر ما تكلم أنا من متكلم. ممكن الخسارة مؤلمة، لو كانوا كسبانين ممكن يطلعون معنا، بس غريبة الصراحة. ومحمد سعيد قال شعر وما أنا إلا من غزية إن غويت. نبي نشوف كلامهم عن خيلهم. كل كلام ينقال لا رد. قادم نجام أحمد عبد الواحد اليوم هل سيضيف الفوز؟ خطير اسطبل الأمير سعود بن سلمان. نجام ومع هالأسماء ورقة واحدة يسوي هالشوط كلام كبير. متى نقول بس؟ أنا والله ما عاد أتوعد خلاص. ومتى نقول بعد؟ الله يبارك فيه لو يعودون الشوط ما ينضرب الله. ومتى نقول تستاهل من قلب؟ بارك فيه تستاهل الطيف. ومتى نقول لو مو لازم ينفذ اللي تقوله. لا إن شاء الله الحمد لله. أروح حق من بين كل هالأسماء بنقول هو وبس، ومن بيخلينا نفكر ومن بيخلينا نحلل ومن بيخلينا نعاتب. من بس بقول لك شيء، تعرف شنو؟ الحين سعران الخيل بيبين إذا هو من الخيل الصجية ولا اللي مالت تفوز مال يعني فوز بمرة وخلاص. الحصان أصلاً ما يحب المسك. ممكن الخيل مرشحة كلها تقعد. ليش؟ ما تقدر تحكم على السيدة اليوم أبداً. ما حد يقدر يرشح لك حصان. عشان المطر. خلوا المطر على صوبه الحين، عارف بتعصبون وبتقولون ما يصير، بس حتى لو الأرضية يمكن تغير الأشياء. الأرضية بتغير وايد، فالمفروض قبل المطر وقبل أجواء اليوم زين
سعران الخيل كان مسبب لهم رعب. الحين مع المطر شوي حسيت الاوضاع هدأت، مو خايفين منه وايد. ما شاء الله عليك فروسيه ما شاء الله. لا زي الهاجس اللي عندك عندي بعد، لكن ان شاء الله يوفقنا ان شاء الله. ان الارضيه بقت قاسيه الحين. لا تدري وش المشكله؟ شنو؟ المشكله سعران الخيل اليوم بيمشي مع فيه حصان سريع مره. تشتين يمكن يعني نغير السيناريو. وياه الله يوفقه. ما نبي يخرب على سعران الخيل. انا شو بده يقول؟ بس ما بتفوز، خل سعران الخيل يفوز. خلاص تشجعين سعران ولا؟ انا اشجع سعران، بس اذا ما فاز سعران فكك مني. لانه صعب علي افكر في سيناريو ثاني، صعب علي افكر في حصان ثاني. نادي سباقات الخيل فتحت البوابات لاندفاع شوط المفتوح الدرجات انتاج 3 سنوات الموت الحمر. حلمي صعب اقول مقام السعد حتى لو زين انت جيت ورا متبشر. طيب بس كان عند حصاني كان جت الظروف عدت على خير الحمد لله. شنو كانت الظروف؟ جت الظروف قبل السباق جاه الدروب والحمد لله عدت بعد 6 أسابيع عدت على خير. بس ان انت تي ورا متبشر يعني شيء صح في ذاك السباق. السباق مدبل يعني ان احنا بنشوف مقام السعد اليوم بطريقه مختلفه. في خيال مختلف بعد. مو انت الله يهداك كله تغير الخيال، كله تغير الخيال. خلونا من الخيال الحين، لأنه في اللي بيقول أطلع مقام السعد وأحط حلمي. ليش؟ يعني حلمي مشاركتين وكلها بال2000 وثابت، ثالث ثاني. حلمي وين؟ عندنا كلام نقوله عنه بس سعران الخيل ماسك المقدمة للحين، إلا إذا حلمي بيكون دخول. بس مرزوق والله طبعا لا هو شغل حصان حلمي دخول يعني دايم. بس اللي حاول يدخل الحين الدفع القوي يأتي من قبل قرقاش إلى ثاني المراكز، يدفع بقوة حمزة سعد للانطلاق ولا زال سعران الخيل. وش يسوي قرقاش؟ والله إن شاء الله الأول اوه بندر كان ما يطلع معنا اليوم، لا طلع يقول اخذ الاول. تعرف آخر الموسم ولازم الله كريم. أول صعب نحدد لأن المحاولة الثانية كانت الدخول للأمتار الأخيرة. أبو النواميس ابن دومينوس قادم مع عبد الله الفيروز. فيما أنا والله ما عاد أتوعد خلاص. ليه؟ نقول الله كريم حصان. تنازلت يعني؟ لا ما تنازل، بس ما ندري الخيل ما تقول على أخوان أخوك. حصاننا اليوم زين. خليت عن الوعود الكاس الملك؟ لا إن شاء الله يروح كاس الملك. بس اليوم اللي بيروح كاس الملك اللي بيكسب المفروض يكسب على الأسماء الموجودة هنا. ومحاولة ثالثة. الخيل بدأت بالتحرك. حلمي أيضا اسم مرشح قادم. ومحاولة رابعة وخامسة وعاشرة وبس. الحين الوقت اللي نقول فيه بس. تتوقف سعران الخيل، ينطلق بكل قوة، يحاول توسيع الفارق 200 متر الأخيرة. سعران الخيل ابن جيم لوجست مع عبد الله المساعد يوسع الفارق، يبتعد بطل كاس مهرجان الورد الطائفي في هذه اللحظات، يحاول والدخول القوي سعران الخيل إذن بطلا. سعران الخيل ما شاء الله. تعرفون هاللحظة شنو؟ هاللحظة ايش تسوى؟ هاللحظة ايش تعني؟ وتعرفون شنو مقام السعد ما له عذر؟ مو بس مقام السعد، بس أنا ذكرته لأنه هو اللي توقعت منه يتطور أكثر. ما له عذر الطينة. لا ما له عذر. هو كان المفروض الطين أنسب له من سعران الخيل. ترى سعران الخيل اللي كان المفروض يعني ينزعج من الأرضية اليوم، فإن سعران الخيل اليوم يسوي كذي. تعرف يعني مقام السعد شنو؟ أنهاه. ما عليه الحمد لله. الرياض بعد بيكم سعران الخيل. بس عبد الله مساعد شوف انا عجبني ممدوح انه خلى عليه عبد الله مساعد. هذا الصح. ممدوح عاقل. مسالم مساعد فيه مجروح، مدرب متمكن وكفو ورجال عاقل. رجال عاقل. عبد الله مساعد وعبد الله مساعد والله خيال بطل. لو بدون المطر ممكن يسوي احسن. يدي وقت ازيان. ممكن احسن، مو بوقت هو يركض احسن. انه ما ارتاح من الدعس يروح يراوغ يمين يسار. الارضيه اثرت عليه. اي مأثر عليه شوي. بس البطل الفوز ان الحصان يبقى على فورمه واحده. هذا لي انا يعني صدري ممدوح. اعتبره ترى يعني تشوف هم في وين وتشوف ما شاء الله. خاف معك الحصان شوي ولا جدد؟ لا جدد شيء بسيط بس ثبت، ما زاد خلاص بيسه. اي خلاص هذا بيسه، هو مو بواقف بس بيبتل. اذا جاء شيء قوي بيمر من البدايه، يعني ما حد حتى حاول يلحق.
ولا أحد قدر أنه هو يمشي. رقم 10 الخيل ينطلق بكل قوة يحاول توسيع الفارق ال 200 متر. نستعد أسألك عن إجابة العز ولا أسكت؟ عن مين؟ صح. الإجابة الثاني كويس الحمد لله اليوم. اللي طارت الحصان الله يبارك له، حصان بطل بسم الله عليه. ليكون متفق وياه. نايف حرام. مو نايف غيري. ممكن حتى ولو فرص اليوم زينه مره، اليوم اتوقع انها تسوي شيء، هذا الحمد لله، هذا الله كافي. كانت رايحه عندها بتروح خلاص، ترى كان ممكن ان هي يعني يا ما ابي ابالغ واقول يعني تفوز على سعران الخيل، بس ترى كانت تقدر شوي قويه صح، بس فات السبق شوي. لا سنة خيال تاخر شوي، هو قال انا تاخرت عليها شوي. وايد تاخر مو بشوي. ما ليش تاخرت؟ مو بدي، انا جالس امشيها من 1200 واطلبها فرسي، بس انا طريق مسكر كامل يعني. شفت انا قلت لهم والله، قلت لهم انه كان مكانه غلط، قالوا لي لا صح اللي قلته؟ ابدا ما في طريق، ولا من 1200 ادور وراهم. ما اتكلم عنها. شفت؟ مبين ابخس بس. والله قلت لهم مكانه كان غلط. والله عاد كل سباق له يعني هذا هو السباق، يعني لو ما تاخر شوي يمكن انها تسوي شيء. كان صادقه. بس انه تاخير بغض النظر، الشوط قام شوي هذول، الفرس ما تجي على طول، مين من الخيل الحيه اللي تمشي على طول. يعني مع الطلب تلحق. كل من ساعد قال لك احفظها واجد، لا تمشي واجد. حفظها بس عاد تاخرت شوي. يمكن غلطتك انك قلت لا. اي لا ما عليك، انه هي ارتبط اسبوعي راح. بس عاد حزتها كان نايف لازم يعرف يتصرف. ما عليه. وما يسمع كلامك. بغض النظر هي عندها اعتقد مشاكل بالسترت فهمتي؟ يعني الفرس اليوم سبقها التجريبي وما قصرت بغض النظر يعني. لان اخر سبق هي شانعه ومعها خيل حسن يعني انت شايف اغلبها خيل ممتازه بالشوط. بس نايف هو هاي التوقيت الصح عرفته؟ لو انصاد انا قبل المدرب المالك ودي بالمكسب، بس زين انها راحت له بالسالم يستاهل. لا نايف خيال غلطة تسمع كلامك شوي. لا خيال بطل نايف، خيال بطل الله يوفقه. نايف من خياله مميزين الله يوفقه. الحمد لله السباقات لازم يصير فيها خطا شوي، يمكن لو يستعجل شوي يمكن ما تجي زي. اكيد، وممكن توقف زيها زي حال اللي وقفوا. ما ظن انت شفتها شلون طلعت؟ يعني شلون طلعت؟ هاي يقول لنا ان هي لو كان توقيتها ممتاز. صحيح. وين سعران الخيل؟ تعوض ان شاء الله باذن الله. نحتاج نكون متزنين وبس. نحتاج نفهم إن مو كل شيء نقوله صح. شنو نحتاج بعد؟ شنو تعني النهاية؟ وشنو يعني كل شيء؟ تقدمت؟ تراجعت؟ ولا مكانك وقفت؟ نجحت أو فشلت؟ تكلمت أو سكت؟ شفتكم وشفتوني. فاقدينك من غير شر. زين والله. عبالي بتكون مني. لا بالعكس، لا الحمد لله اللي ما سمعتكم وسمعتوني. كلام صريح والله اشكرك صراحه. زعلتكم وزعلتوني. ليه؟ الله يوفق. توجيهات منهم يعني؟ ابو سلطان اليوم مع انه ترجع له تصنيف الشوط. وأول موسم قلت لكم بنحتاج وقت طويل عشان نفهم بعض. والله صحيح، قنواتكم تظهر كل شيء على حقيقته. الحمد لله. احنا نشكركم، ان شاء الله نتمنى. احنا نشكركم. لا نحبكم وايد. وما أعرف إذا هالوقت وصل. أنا بسألك الحين سام، هل برنامج أهل الخيل معنا بالرياض ولا لا؟ نسأل هدى. ان شاء الله معاكم، وين ما تروحون وراكم. بعد موسم الطايف انتهى، بس كلامنا فيه بعد. فالنهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخيل. يقول لكم لو سويت كذا أحسن، تقول ها؟ اي والله أحسن. بما أن احنا قاعدين نعيد النظر. شفتي السؤال هذا؟ بعد 5 سنين ما عاد حسيت. يعني الحين مسكت العصا من النص ولا من جانب واحد؟ ما في إلا وقف أذن. حاطين يدهم على قلبهم. لا يرحم ولا هم خلي رحمة الله. مو هاي الشيء أنا وأنت نعرف إنه هو يصير. ولا نبي لك. بس.